السلام عليكم الاخوان الاخوات، اجمل تحية لاجمل متابعين قناة عبد الجليل البيضاوي، الناس القدام الناس الجداد، تنقول لكم مرحبا والف الف مرحبا في هذا الفيديو هذا. كيف ما شفتوا الاخوان والاخوات، هاد الايامات دايرة واحد الضجة ديال بزاف ديال القنوات اللي كيقول لك شي تصالح مع هذا وهذا ضد هذا، وهذا راه بغاو يصيفطوا هادو للحبس، وهادو راه دايرين عصابة، وهادو دايرين groupe. وهادي باش نوضح لكم الاخوان، هادشي كامل خالقينو هاد الناس باش يدرقوا العيب ديالهم. غادي ناخدو ونبداو بالمدعو الزروالي. الزروالي الاخوان، كيف ما عرفنا وكيف ما شفنا، دخل في واحد الصراع مع توحفه وبداو تحديات وخرجوا اوديوات وتفضحوا بزاف ديال الحوايج. واليوم كنشوفوا بان هاد الناس قرابين يتصالحوا او لا تصالحوا، الله يسهل عليهم، حنا ما عندناش معاهم المشكل، الله يسهل عليهم تصالحوا، الله يسهل عليهم. ولكن المشكل الكبير الاخوان والاخوات هو كيف قلت في ال live اللي فات، هو هاد الناس ملي كيتصالحوا كيطلعوا يضربوا في واحد النساء او لا واحد المتشبعات اللي كيكونوا متبعين واحد الملف، تيحيدوا ديك اللومه عليهم كيف ما تيقولوا وتيلصقوها في واحد الناس اخرين. كيف ما شفنا القضية ديال الزروالي، القضية ديال الزروالي الاخوان اللي شفنا في هذه الايامات دارت واحد الضجة. شفنا الزروالي والقضية ديالو مع قناة المواطن، شفنا الزروالي وكيفاش ولا كيتملق القنوات اللي تابعين للتحفه. يعني هنا ولا واحد البيع والشراء، غتخرج تضرب في واحد الجهة معينة وتضرب في واحد النساء ولا في واحد اللي كيحسبوهم هما اعداء ديالهم باش ترضي هاد الناس هادو، باش تاخذ واحد التنازل. المشكل الكبير الزروالي هو انك كضرك شكايات بشكايات وكتصحب هاد الناس هادو اللي غادي تتحداهم انت، لا الاخت اسماء ولا هاد الاسماء اللي جبتي كاملين، بانك انت راه غادي الشكايات ديالهم غادي يدوزو بساط، او هاد الناس ما يتوضعوش بك شكايات. راه بالعكس، راه هاد الناس راه ما كيصبروش على حقهم، وهاد الناس راه ما تيتنازلوش. الا كنتي انت ما قديتيش على واحد الصراع وما قديتيش عليه بالعربية التعربيش وبغيتي تفضي المشاكل ديالك بالتي هي احسن، الله يسهل عليك، ولكن ما تكلمش على واحد النساء اللي هما بعادين عليك. جبد لينا شي فيديو شي live الاخت اسماء جبداتك فيه، جبد لينا شي فيديو ولا شي live الاخت اسماء جبداتك فيه انت، ولا تكلمات عليك بالسوء بالخير، جبدوا لينا. انت واحد الانسان متعدي، شدك تحفة، حكمك، ردك بحال البيدق. انا دابا حاليا كتبان لي انت ماشي بيدق، شي حاجة صغيرة من البيدق. سمعتي ملي شدوك ولاو كيلعبوا بيك وخرجوك تنبح على لالياتك وتضرب في لالياتك وفي الاسياد ديالك، شوية صعيبة ياك. وباش تكذب على الناس كتقول لهم الشكاية ديال المزيت بانها دخلت الحفظ، نتحداك انت تجيب لنا الرقم ديال هاد الشكاية، نتحداك. حيت انت ملي قلتي دارتي شكاية بن حسين دير تبليغ، ما ديرش شكاية، دير تبليغ بيك انك كتخابر مع جيراندو. شي باش تعرف راسك كتكذب على المتشبعين والقاطع اللي معاك كيصدقوك، الناس اللي معاك كيصدقوك. كنسحب هاد الكلمة ديال القاطع، الناس اللي معاك كيصدقوك ياك. دير لهم ديك اللعبة ديال الطاقية وهادي. كيف يعقل بان هاد الناس اللي كتعرج لهم دابا وكتقول بان السي تحفة والسي فلان والسي فلان ما عندكش معاهم مشكل، وبان المشكل عندك غير مع واحد الشخص اللي هو صديق ديالهم وكذا، من راه خاصك تعرف واحد الحاجة، انا نشرحها لك، انا نقولها لك directement. غادي يكذب عليك كذاب، يكذب عليك كذاب، يقول لك بان هذاك الملف ديالك اولا في واحد الملف. غادي تاخذ فيه انت تنازل من طرف واحد الشخص، حيت انا في ديك الوقت كنت كنعرف ان هذا الشخص هذا حالف واحد الحلفه خايبة، ما حالف واحد الحلفه خايبة ما يتنازل لك انت وما يسمحش لك وما يتصالحش معاك، ما يكونش بينك وبينه الصلح، رغم انك درتي عدد ديال المحاولات ودرتي عدد ديال، ولكن والو، مشات لك بالفشل. الزروالي كون راجل، انت حقروك الرجال، انت بغيتي تحقر النساء. كون راجل وخرج واجه هاد الناس هادو، واجههم وقول الحقيقة. واحد القضية، مالك مخلوع؟ دخل المغرب، مرحبا بك في المغرب، بحال صاحبك راه داخل المغرب، راه كاين في المغرب، ودخل حتى للمغرب. جي للمغرب ضرب لك شي جبيبينيه ديال البيصاره، نعم سيدي، في مكناس، وشوف الشتا والخيرات ديال الله سبحانه وتعالى في مكناس. ها شري لك شي قنطار ديال الزيتون، سير عصرو، حفظ الله. ما كنتيش كون درتي بحال دوك النصابه اللي نصبوا بالزيتون، نصبوا بالزيتون في الزيتون. ها حفظ الله ما كاينش. كنت دخلتي معاهم التحدي، كون راك حتى شديتي شي معصره وهبطتي شي 20 طون وبركتي تقول لهم دايرة 500 ريال، نصدقوه دايرة 500 ريال. فلانه مسكينه عطيناها 15 ريترو، عندها 6 الاولاد، والسيدة راه شاده نص سيترو. المهم دخل البلاد، مرحبا بك، المغرب يرحب بك. جيت تفرج في ال finale ديال المغرب. لا دابا ال finale ديال المغرب ما غاديش تدركو باش ما نكذبوش، ها حيت هاد الفيديو غادي نحطو النهار ديال ال finale ديال المغرب اللي هو غدا الحد. ودابا تكلم معانا وخرج وضح لينا. جي للمغرب مرحبا بك، استقبلوك في المطار بالورد والتمر والحليب. المهم اختصر معاك هاد الفيديو بكلمه وحده، عقل عليها مزيان. قال حسني الشاب حسني الله يرحمه مسكين، وال disque هذا راه كاين ديال حسني، حقرة النساء ساهله والعقايب واعرة. تصنت لهاد ال disque هذا، تصنت ليه مزيان، غادي تفهم بزاف ديال الحوايج. وغادي ودي معاك هادي من عند عبد الجليل البيضاوي. قهروك الرجال، درتي للعيالات كتحكر عليهم. حسبنا الله ونعم الوكيل في هاد العواشر هادي. الزنطق ازطلق.